السلام عليكم، مرحبا بكم معنا من جديد فيديو رقم 26. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا جوج ديال لي بريباراسيون، وحده سكري وحده صالي. دونك غادي نشوفوا لي تروف ا باز د غاناش بيان سور، وغادي نشوفوا ان شاء الله البريوش. دونك بالنسبه لي تروف غادي نحتاجوا 250 غرام ديال لا كريم فريش، وغادي نحتاجوا 400 غرام ديال الشوكولا ريش مع 50 غرام ديال الزبده. دونك لا كريم فريش غنديروها ا ليبيليسيون. بيان سور غادي نصاوبوا كريم غاناش ديالنا دونك كلاسيك، ونخليوها تبرد واحد شويه. ابخي غادي نديرو دي بودان لي دان بوش، و ميم طون نقدروا نديرو دي تروف لي ما يكونوا كروكون، يعني دي تروف روفيزيتي. نقدروا ندخلوا لهم واحد شويه ديال لي زاموند كونكاسي بيان سور اللي خاصهم يكونوا غريي، يعني شويه ديال اللوز كونكاسي مهرمش كنديروه في الفران كيتحمر واحد شويه. دونك نشوفوا لا كريم ديالنا الى وجدت لينا. دونك فوالا لا كريم ا ليبليسيون كنحاولوا نزيدوها على الشكلاط ديالنا. دونك تنخليوها تادابط لنا شويه مع لا طومبيراتور ديال الشوكولا. ابخي كنبداو يعني نحركوها على يد فوي. فوالا دونك تنبقاو نحركو بالشكل هذا حتى كنحصلوا على واحد لا كريم اللي هي ليسي هوموجين. فوالا دونك غادي نخلو كيف ما قلنا لاباري ديالنا تروبوزا في الثلاجه. ابخي كي تشد لا كونسيستونس ديالها غادي نديفالاسيوها في بوش، غادي ندريسيوهم في دي بلونش دي كوب، نديرو دي بودان، وابخي نقطعوهم وغادي نفونسيو لي تروف ديالنا. غادي نطرومبيوهم، نقدروا نطرومبيوهم في بودر د كاكاو. دونك لي تروف نوار نقدروا نديرو دي تروف بلون، نقدروا نصاوبوهم في نوا د كوكو. دونك خليكم معايا نديرو الكاناج ديالنا الثلاجه يبرد ونرجعوا نشوفوا لا تكنيك ديال الدريساج ان شاء الله. دونك من بعد ما الكاناج ديالنا كيف ما كتشوفوا برد، دونك غادي نحاولوا نفونسيو دي بودان. فوالا دونك تنفونسيو دي بودان بحال هكا وترجعوهم للثلاجه يشدوا راسهم واحد شويه. ابخي عاد تنقطعوهم دي بتي مورسو وكنعطيهم واحد لا فورم اللي هي دائريه. ابخي كيف ما قلنا نقدروا نطرومبيهم في بودر د كاكاو دونك باش نحصلوا على لي تروف نوار، وكذلك نقدروا نستعملوا نوا د كوكو دونك باش نحصلوا على لي تروف بلون. دونك نخليهم يتروبوزو في الثلاجه تقريبا واحد 10 ديال الدقائق وندوزو مباشره نشوفوا لا تكنيك. دونك من بعد ما يعني جمد لينا الكاناج ديالنا او لي بودان اللي درنا بالكاناج كروكون، دونك تنحاولوا نقطعوهم دي مورسو بهذا الشكل هذا. اوكي باش كنعطيهم واحد تقريبا ميم فورم ولا ميم بوا. دونك تنحاولوا نديروا واحد شويه ديال الكاكاو في يدينا وتنعطيهم واحد الشكل اللي هو دائري، ماشي بالضبط يكون يعني عنده الشكل نيس دائري يعني محترم يعني المعايير، وانما لي تروف تيكونوا يعني فيهم واحد شويه ديال لا توش سوفاج واحد شويه. دونك غادي نحاولوا نديروا شويه غاناش بالكاكاو، وغادي نديروا شويه بنوا د كوكو دونك باش يعطينا واحد لو ميلونج. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا دونك نفس المشكل بالنسبه للكاكاو. دونك تنحاول نمرمدهم مزيان.
فوالا دونك تنكملوا بهذه الطريقه هذه. لي تريو ديالنا هما هادو، نقدروا ندريسيهم بحال هكا، نقدروا نديروهم في لي كيسات. فوالا نقدروا نزوقوا بهم حتى في لي زونطرومي. دونك غادي نكملوا بهذه الطريقه هذه ونرجعوا نشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله ديال لي تروف. دونك دابا ندوزو مباشره نشوفوا لا بات ابريوش ديالنا اللي غنحتاجوا فيها 500 غرام ديال لافارين، 500 غرام ديال لافارين، عندنا 20 غرام ديال الخميره، 15 20 غرام ديال الخميره. دونك بيان سور لا دوز ديال الخميره كيف ما كنعرفوا على حسب لو سيزون وعلى حسب لا ريشيس ديال لا روسيت، واش لا روسيت اللي ريش اون ماتيير بروميير او لا. دونك حنا استعملنا هنايا 20 غرام مع 50 غرام ديال الحليب او الماء، دونك لا تمبيراتور تياد باش نديلايو هاد لي ليفيور ديالنا. كذلك 5 ديال البيضات، 50 غرام ديال السكر سمول، 10 غرام ديال الملحه و150 غرام ديال الزبده. دونك الزبده بالنسبه لاباط بريوش نقدروا نديروا البريوش توغي، دونك الزبده كندخلوها في وسط لاباط بحال الشكل ديال لاباط فيوتي بحال العجين المورقه. سينون تنديروا بريوش اللي هو كلاسيك، يعني الزبده تنخلطوها تقريبا مع الربع ديال لاباط بيان سور. ملي كتجمعنا العجينه ديالنا دونك كنخدموها دو كوتي، ابري عاد كنرجعوا كنخلطوها مع لو ريست، دونك باش الزبده ديالنا يعني تكون متجانسه مع الخليط. ومن بعد غادي ندوزو لي زيتاب دو فابريكاسيون تقريبا بحال ديال البان كيف ما شفنا في الفيديو اللي فات. دونك غادي نخليوها تخمر ونطبخ لاباط، عاد ندوزو للفاسوناج اللي غادي نصاوبوا واحد جوج ولا ثلاثه تشكيلات ان شاء الله بلا بات ابريوش. دونك ندوزو مباشره لا تكنيك. دونك تنلوحوا البيض ديالنا، دونك السنيده تندوروا دونك الخليط ديالنا واحد شويه، بخي عاد كنزيدوا لا ليفور. بالنسبه للملحه دونك الا كنا غادي نخدموا دونك لاباط يعني مانيالمون كنديروا لا فارين اون فونتين وكنديروا الخميره في الاكستيريور ديال لا فونتين، وفي لو سونتر كنديروا لا ليفور ديلاي مع الحليب اولا مع الماء تياد. دونك الا كنا غادي نخدموها في بيتران دو بريفيرونس دونك الملحه نخليوها حتى يعني لا فان ديال البيتريساج، دونك بور ان اوبجيكتيف كيف ما ديجا شرحنا في الخبز. دونك الملحه زدنا في لا فان ديال البيتريساج، دونك عطينا لا بلونشيسمون ديال لامي. دونك غادي نزيدو لا ليفور ديالنا، دونك غادي نخليو لاباط ديالنا تجمع واحد شويه بخي ونرجعوا نشوفوا كيفاش غادي نقدروا ندخلوا الزبده العجينه ديالنا ديال لاباط ابريوش. دونك من بعد ما لاباط ديالنا كيف ما كتشوفوا دونك بريسك ولاتنا هوموجين، دونك لا فان دو بيتريساج هو هذا. غادي نضيفوا الملحه ديالنا، دونك غادي نهزو تقريبا ان كار ديال لاباط ديالنا. دونك غادي نديروها في هاد لاباسين ونحاولوا نخلطوها مع الزبده. بيان سور الزبده خصها تكون مجبوده من الثلاجه دونك قبل، وكيف ما كتشوفوا دونك اون بور رامولي ولا بور اون بوماد. دونك لا كونسيستونس ديال لا تمبيراتور امبيونت اللي عندنا في اللابو. دونك غادي نحاولوا نهزو تقريبا ان كار ديال لاباط ديالنا. فوالا تندخلوا ليها الزبده اللي عندنا كلها. بيان سور كيف ما قلنا في الاول ديال الفيديو، في حاله يعني الخليط الاول يعني شفتوه ما تجمعش، يعني لو طو ديال الامتصاص ولا لو طو دابسورباسيون ديال لا فارين كان كثير. دونك نقدروا نعاونوا بواحد شويه ديال الماء. دونك تنحاولوا نخدموا
هاد شويه ديال لاباط مع الزبده مزيان. دونك تنحسوا بالخليط ديالنا ولا متجانس. فوالا دونك كيف ما كتشوفوا. دونك غادي نرجعوا للباسين ونكملوا ليها البيتريساج. دونك غادي نرجعوا لاباط ديالنا البيتريساج. دونك غادي نخليوها تدور واحد تقريبا 2 3 مينوت ونديبرسيو باسينا. دونك نخليوها لا بروميير بوز. دونك خليكم معنا. دونك بعد ما سالينا البيتريساج ديال لاباط ابريو ديالنا، دونك كيف ما كتشوفوا دونك لاباط ولات لينا ينسو البول، ما كتلصقش بيان سور في لاباسين كيف ما كتشوفوا. دونك غادي نعطيوها لا بروميير بوس او لا بروميير بيريود فيرمونطاسيون، المرحله الاولى ديال التخمر. دونك غادي تخمر تقريبا واحد ساعه حتى ساعه ونص ديال المكانه. ابري غادي نخرجوها غونبخ لاباط مباشره البوزاج دي فيزاج ونعطيوها شويه ديال لا ديتونت وابري نشوفوا الفاسوناج ديالها. دونك خليكم معنا تخمر لاباط ورجعوا نشوفوا البقيه ديال لا تكنيك ان شاء الله. فوالا دونك من بعد ما خمرت لنا لاباط ديالنا، دونك غادي نحاولوا نديباراسيوها. دونك نديروا لها غونبخ لاباط. فوالا دونك من بعد غنديروا البوزاج دي فيزاج ديالنا. دونك غادي نحتاجوا هاد لي مول هادو، غادي نصاوبوا بريوش اتيت. دونك بريوش اتيت تيكون فيه جوج ديال لي بول. دونك بول كتكون كبيره ولا مواتي ديالها تقريبا كنديروه. دونك اللي درنا هنايا 80. دونك غادي نديرو لا مواتي ديالها. بالنسبه لهنايا غادي غنستعملوا هاد المول هذا نديرو فيه بريوش كيتسمى بريوش موسلين. دونك بريوش موسلين غنحتاجوا جوج ديال لي بول ميم بوا. دونك غنديرو فيهم 50 50. فوالا دونك لو ريست غادي نديروه بريوش تريسي. دونك غادي نحاولوا نفونسيو دونك من بعد ما غادي نخليوها بيان سور ديرنا لا ديتونت. دونك ندوزو للبولاج. دونك تنحطو لا بروميير بول ديالنا كنحاولوا نعطيوها لا فورم. دونك تنحاول ما امكن اننا نبيكيو الوسط، نديروا واحد لو ترو. بالنسبه لا دوزيام بول دونك تنحاول نعطيها لا فورم كونيك. دونك كنبوانتيها من واحد القنت.
دونك كنباديجونيها وابخي كنبوينتيها دونك في لو سونتر. دونك غادي نكملوا لي مول ديالنا بغيوش عطيت بهذا الشكل هذا. بالنسبه لبغيوش موسلين كيف ما قلنا دو بول تيكونوا يونيفورم دونك نفس لو بوا، يكفي اننا تنحطوا وحده فوق وحده. نقدروا كذلك نستعملوا لي مولا كيك، دونك تنصاوبوا دي بول بحال هكا في لي مولا كيك. دونك هادو كنحطوا جوج وحده فوق وحده. دونك تنصاوبوا دي بول كيف ما قلنا في المولا كيك كيتسمى بغيوش نوتير. دونك خليكم معنا نكملوا الفونساج ديال البغيوش عطيت وندوزو نشوفوا مباشره البغيوش تريسي ان شاء الله. دونك نزيدو من بعد لا ديتونت غادي نكملوا الفونساج ديال دونك لو فاسوناج باردون ديال لي مول ديالنا بريوش اتيت. فوالا دونك بالنسبه لو ريست بقات لنا 500 غرام قسمناها لخمسه. دونك درنا لا ميزون بول غادي ندوزو نصاوبو تريسي ا 5. دونك غادي نصاوبو دي بودان فوالا. دونك غنصاوبو دي بودان بهذا الشكل هذا 5 ديال لي بودان. ابخي ونرجعوا نشوفوا لا تكنيك ديال كيفاش نقدروا نصاوبو تريسي ا 5. كيف ما كتعرفوا دونك تريسي كيبدا لنا من ا 3 دونك حتى تقريبا تريسي ا 9. فوالا دونك خليكم معنا نوجدوا لي بودان ديالنا ونرجعوا مباشره نشوفوا كيفاش نديروا الضفر ديالنا. فوالا من بعد ما وجدنا دونك لي بودان ديالنا كيف ما كتشوفوا 5 ديال الباندات كنحاولوا نفرقوا 3 على الجهه وجوج على الجهه. كنمشيو للبلاصه اللي فيها 3 دونك ديما لو ترويزيام تندخلوا او ميليو. فوالا تنحاول دائما ايكارتي الباندات الاخرين دونك باش تجيني يعني الضفره دونك مزيره. دونك تنبقى غادي بهذا الشكل هذا. فوالا دونك تنهزها مباشره دونك تنحطها في المول ديالي. وتندوز دونك باش ندير لا دورور. بيان سور افو لا كويسون كنخليها تخمر دونك كتسمى لا دوزيام بوس او لا لابري او لا دوزيام بيريود دو فيرمونطاسيون. فوالا
دونك البريوش ديالنا واجدين غادي ندخلوهم لا فيرمونطاسيون. دونك كيف ما قلنا لابخي او لا دوزيام بوس او المرحله الثانيه ديال التخمر، تقريبا واحد الساعه ديال المكانه مباشره لا كويسون. دونك من بعد ما دونك لي بريباراسيون ديالنا اباز ديال لا باتا بريوش ولا لي برودوي اباز دو باتا بريوش، دونك عطيناهم لابخي كيف ما كتشوفوا هما تقريبا كلهم خمروا، دونك دوبلوا الفوليوم ديالهم. دونك غندوزو مباشره لا كويسون وتنطيبوها تقريبا واحد 13 حتى 15 دقيقه 200 درجه الحراره، ونرجعوا نشوفوا الشكل النهائي ديالو ان شاء الله. دونك فوالا لي برودوي بريوش ولا لي برودوي باز دو باتا بريوش ديالنا كيف ما كتشوفوا اليوم هما درنا 3 ديال التشكيلات. دونك بريوش اتيت نعاودو نذكروا بهم، تريسي ا 5 وبريوش نوتير كيف ما قلنا نقدروا نصاوبوا بريوش بريوش موستين. نقدروا كذلك نصاوبوا البريوش نوتير كيف ما قلنا في لي مول ديال الكيك، كنديروا واحد 7 ديال لي بول او 9، يعني العدد يكون فردي باش نخلفوهم باش يعطيونا واحد الجماليه. كيف ما كتشوفوا البريوش تريسي ديالنا هو هذا اللي زدنا ليه لي زامونديفي من فوق، عطانا واحد الجماليه. بالنسبه لي تروف نوار ولي تروف بلون دونك اللي درناهم في بودره كاكاو ونواه كوكو. دونك نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون الاعجاب ديالكم. السلام عليكم، فيديو جاي ان شاء الله.